وين صار هذا؟ يا عبد تعال تعال جيب لي الكالونات، في ثلاث كالونات بويا يعطيك العافية، يعطيك العافية. اهلا صباح الخير. ليه عندك شريط حديد؟ شريط حديد؟ انا ملك الشريطان بالحديد والنحاس يا روحي. كم متر بدك عيني؟ والله مش كم متر، بدي كم شبر، يعني بطولي شي 3 شبار. اذا بطولك شي شبرين زيحك راح زيح 3 شبار. إيه عندك اشياء ثقيلة. وهذا من هون زي هاي بأديك هذا عمي؟ قد ايه بتريد حقه؟ خلص روح مش هرزينة. ممنونك. كله شبرين روح. يعطيك العافية. اهلا وسهلا. ايش هنعمل؟ ايش هنعمل؟ ليش مفاتيحك بالعربية؟ ايه يا زلمة ليش بتحكيش من الأول؟ اشبك يا رجال، ما رد علي عم بحكيك. زحها على اليمين، ايه شوي على الشمال، ايه هلا افتحها.